أهلا بكم. مبسوط من التفاعل ومبسوط من الدعم اللي أنا بلاقيه بصراحة على كل الفيديوهات، بالذات الجديدة اللي هي بتاعت ليه دي. والمرة دي بقى هو مش سؤال واحد ليه، هما بتاع 5 6، بس أنا هدي مقدمة سريعة عن أول ليه، وبقية الليه هيبقى في فيديو تاني خالص. يعني هو أول فيديو ده فيه المفتاح عشان تفهم فيه بقية الفيديوهات، هي نفس القضية ولكن مش هعرف اخدها كلها عشان ما اعملش فيديو كبير بربع ساعة ولا تلت ساعة، فهنقسمه فيديوهات صغيرة. بس هما 5 6 أسئلة كلهم ليه. ليه متى هو الوحيد اللي ذكر في الإنجيل بتاعه قصة المجوس؟ يعني في الميلاد ليه متى هو الوحيد اللي ذكر موضوع المجوس وذكرهم بالاسم؟ ليه؟ دي أول حاجة. ليه المجوس ناس مش متدينين يروحوا يسجدوا لإنسان؟ ليه وهم مش متدينين ما يعرفوش الله يروحوا يسجدوا؟ ليه المجوس يروحوا يخبطوا القصة الطويلة والسفر الطويل ده كله عشان يروحوا يقدموا هدايا ويسجدوا؟ ليه الرحلة دي؟ ليه هيرودس يخاف ويقول ان كل المدينة تضطرب بسبب الميلاد ده وهو اصلا مش مؤمن بالكلام ده؟ ليه هيرودس يضطرب وكل المدينة معاه؟ ازاي المجوس يروحوا ويقطعوا الطريق ده كله ويعرفوا عن طريق نجم؟ وايه اللي خلاهم يعرفوا عن طريق النجم؟ ليه المجوس يروحوا والله يعتمد عليهم ان هم يروحوا ويشوفوا النجم ده ويقطعوا الرحلة دي كلها وربنا يوصل الرسالة عن طريق ناس سحرة، ناس سحرة يعني في الأول وفي الآخر بيعتمدوا على النجوم والحاجات دي كلها، مع إن ربنا في العهد القديم حرم السحر وحرم العرافة والحاجات دي كلها. ليه أسئلة كتير قوي أنا مش هقدر أوضحها كلها في الفيديو ده. أنا بس هاخد نقطتين 2 المفتاح اللي هنشتغل بيهم في الفيديوهات اللي جاية، فعشان كده بأكد يعني الفيديو ده يعتبر أهم واحد، لأن هنخش بيه على بقية الفيديوهات يعني، أو المفتاح بمعنى أصح. أول حاجة عايز أوضحها، مين هم المجوس؟ وهل هم المجوس دول سحرة؟ يعني هل المجوس دول ناس سحرة عباد أوثان أو عباد أصنام زي ما بيقولوا ناس يعني مين المجوس دول؟ ايه كلمة مجوس دي؟ باختصار بقى عشان اللي بنسمعه والناس كتير كل واحد يقول لك ناس السحرة اللي كانوا في غرب آسيا، والناس دول ناس معرفين منجمين، دول ناس معرفش ايه. نبعد عن كل الهبد ده، نركز بس حرفيا. لو جينا في قاموس سترونج عشان نشوف كلمة مجوس دي نلاقيها ان هي مذكورة في دانيال 2، دانيال 4، موجودة في كذا موضع. دانيال 2 10 موجودة، دانيال 2 27، دانيال 4 9، هنلاقيها موجودة في كذا حتة. ولكن لما نيجي لقاموس سترونج تحت اتش 2445 و اتش 2749 و اتش 2748 نلاقيها ان هي بتيجي بكذا وضع، والوضع الشائع ليها اللي هي خكيم بيجي يتكلم على حاجة معينة ليها معنى معين، وهو ايه بقى؟ وايس مان او الرجل الحكيم. يعني المجوس لما اتذكرت في دانيال في كذا وضع كانت بتتذكر، او الوضع الشائع ليها بيتكلم عن الراجل الحكيم. يعني لما دانيال ذات نفسه الملك دعاه كبير المجوس، هل هو دعاه هنا كبير السحرة، او دعاه كبير عباد الاصنام، او دعاه كبير عباد الاوثان؟ لا، هو دعاه هنا كبير الحكماء. فمجوس في الوضع ده كان بيتكلم عن الحكيم او الرجل الحكيم. عشان كده دانيال لما دعي في دانيال 4 ان هو كبير المجوس، فكان معناه ان هو كبير الرجال العرفاء او كبير الرجال الحكماء. طيب ده في العهد القديم في العبري. طيب في العهد الجديد عشان الشبهة بتاعت ليه متى هو الوحيد اللي ذكر القصة دي، متى 2:1 لما قال وإذ مجوس من المشرق. لما نيجي نشوف كلمة مجوس بقى في اليوناني تحت قاموس
سايلور جي 3097 نلاقي برضو ان الترجمة بتاعت مجوس ان هو بيتكلم على الرجل الحكيم او الوايس مان، برضو يعني بيتكلم هنا على رجل حكيم، ما بيتكلمش عن اي حاجة تاني. لما نيجي نشوف الترجمة بتاعت الآية في الانجليزي مش في اليوناني بس، اللي هي كلمة ماجوس او في اليوناني يعني رجل حكيم، لما نيجي نشوف الترجمة بتاعتها في الانجليزي نلاقيها برضو في الترجمة الانجليزي بيقول وايس مان، رجل حكيم، ما بيقولش ان هو ساحر، بيتكلم عن الرجل الحكيم. لما نيجي نشوف ترجمتها في اللاتيني نلاقيها متاخده من كلمه ماجو اللي هي الكلمه البابليه ومعناها حكيم او عالم فلك. فما بيتكلمش خالص ان المجوس دول ناس سحرة او سان او الناس دول ملعونين او الناس دول معرفش ايه وازاي الرسالة توصل عن طريقهم لا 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 لا، هو بيتكلم الناس دول ناس علماء فلك او الناس دول ناس عندهم معرفة كبيرة زي ما دانيال دعي ان هو كبير المجوس. يعني ما بيتكلمش ان هم ناس وحشين، يعني بيتكلم ان هم ناس عندهم معرفة او ناس عندهم علم. ده في العهد القديم وفي العهد الجديد. والمعلومة اللي قبل الأخيرة إن المجوس بينقسموا ل5 أقسام. في ناس منهم أو مجموعة منهم اسمهم المكاشفين، دول ناس بيطردوا الأرواح، يعني دول الخاصين بطرادة الأرواح. في مجموعة اسمهم الأشافين، دول بتوع تحضير الأرواح. في مجموعة اللي هم الهارتومين، دول بتوع مفسروا الكتابات أو اللي بيفكوا الشفرات يعني. في ناس اسمه الجذرين، دول الناس اللي بيقروا النجوم وبيقروا الفلك. في ناس اللي هم الكدين، دول ممارسوا الطب، يعني دول 5 فئات جوه كلمة المجوس، يعني مش كلمة واحدة ونقول عليهم دول بتوع سحر ومش عارف ايه، لا دول 5 طوائف جوه كلمة مجوس زي ما انا وضحتهم. اخيرا بقى ليه بقى متى؟ يعني احنا هنوضح فيما بعد بقية الاسئلة، بس دلوقتي بعد ما انت فهمت يعني ايه مجوس، مين المجوس دول في العهد القديم والعهد الجديد، دول مش ناس سحرة ولكن دول 5 طوائف، منهم الطائفة بتاعة علم الفلك، منهم الناس اللي هم عندهم معرفة أو عندهم علم كبير. ليه بقى متى بالذات ذكر الموضوع ده؟ متى وجه الإنجيل بتاعه لليهود، واليهود هم الناس أو أكتر ناس عاشوا وسط بابل، عاشوا وسط المجوس، وعاشوا كانوا قاعدين معاهم في السبي، فأكتر ناس اتعاملوا معاهم، أكتر ناس يعرفوهم. لما يجي توجه رسالة ونقول في الرسالة دي ده كان في ناس اسمهم المجوس، وإذ مجوس من المشرق، طبيعي أنت كيهودي وعندك خلفية يهودية أجدادك حكولك عليها من أيام السبي، هتبقى عارف الطوائف بتاعت المجوس اللي أنا ذكرتها دي كلها، وهتبقى عارف إنه يقصد في الحتة دي الناس اللي عندهم معرفة كبيرة جدا، اللي يعرفوا علم الفلك والمطلعين أو عندهم معرفة كبيرة. عشان كده متى هو الوحيد اللي لما جه يكلم اليهود مش الأمم عرفهم الموضوع ده أو وجه لهم أو حط لهم عنوان رئيسي اللي هو وإذ مجوس، وحط اللفظ اليوناني بتاعها عشان تبقى عارف إن هو بيتكلم عن ناس حكماء، the wise men، الناس الحكماء. ده باختصار إيه هم المجوس، مين المجوس، الطوائف بتاعة المجوس، وليه متى هو الوحيد اللي ذكر الموضوع ده. أما بقية إجابات الأسئلة، ليه هيرودس خاف، ليه المدينة كلها اضطربت، ليه المجوس دول يقطعوا الرحلة دي كلها عشان يروحوا يسجدوا، ليه المجوس وهم مش مؤمنين بالموضوع ده يمشوا ويروحوا فعلا يسجدوا الإنسان. استنوني في الفيديو الجاي، وطالب صلواتكم.